السلام عليكم ومرحبا بكم مرة اخرى في قناتكم زينة ايمو. اللي بفضل الدعم ديالكم والاشتراك كنجيب لكم ديما الجديد. كنتمنى تكونوا بخير على خير. الان كنتواجدوا قبل clinique الرازي، غنشوفوا واحد البرطمه quatrième étage، 151 متر، قبالت deux façades، مشمشه تبارك الله. الدار مفينيه، عاد كتفينا كتصوب، فيها quatre chambres. ندخلوا على بركة الله. كندخلوا كنلقاو واحد ال vasque ديال الضياف، في هاد الصالون واحد ال séjour، دار مشمشة ما شاء الله، موقع ممتاز غني عن التعريف، clinique الرازي، deux façades، شوكة البرطمة، deux balcons، quatre chambres. الثمن ديالها مناسب، 6000 درهم. شوف تبارك الله الدار كي دايرة، الصالون، séjour، séjour اخر ها هو.